يحميكي، انتبهي على حالك. تفضل. تسلموا هالايدين. الله يسلمك. بتعرفي راضية، ليل مع نهار عم بدعي لك تتفركش هالجازة وما تصير. ما حدا عم يتفركش غير أنا، والجازة اسم الله عليها طايرة طيران. يعني أنا ما أتعب حالي وأدعي على حدا؟ إذا بدك تدعي على حدا بيستاهل، ادعي علي أنا، بركي الموت بياخدني لعنده وبيتجوزني عوض أبو الروس. لا دخيلك، إذا هيك أبو الروس أحسن لك. إيه هيك اضحكي. بتعرفي صفية، وقت اللي بشوفك بحس الدنيا حلوة كتير، بتمنى أصير مثلك. لا تتمني تصيري مثل حدا، صيري مثل حالك. انت كمان بنت حلوة كتير وبتنحبي كتير، و100 بنت بيتمنوا يصيروا مثلك. بس ولا بنت من بيناتهم بيتمنوا يتجوزوا واحد اسمه أبو الروس. ولك أنا من صغري لا بطيق اللحمة ولا بحب الدم. يا ستي أنا بعرف بنت حلوة كتير وذكية كتير، وخطبها أبو الروس قبل ما يخطبك ووافقت. تقصدي سمية بنت عم إبراهيم؟ ما بقصد حدا غيرها. بقى حطي الحزن بالجرن وضحكي بعبك، بطق من القهر اللي ما بحبك. إيه والله صايرة عم تحكي حكم يا صفية مثل أمي، وانتي بتعرفي اللي بياكل العصي مو مثل اللي بعدها. هلا اتركيني من العصي وقولي لي، حددتوا موعد العرس؟ يمكن العرس ما يصير. ياي ليش؟ عم بفكر أهرب ليلة العرس. ياي ايش عم تحكي لك راضية؟ البنت وقت بتهرب الناس بتفكر غير شي. الله يرضى عليكي شيلي هالفكرة من راسك. لك والله يا صفية كبران عقلك وصايرة عم تحكي حكم عن جد مثل أمي. مو أحسن ما أحكي مثل أخوك اللي اسمه أبو الكيف؟ لا دخيلك لا تحكي مثله، بخاف ياخذوكي على الحبس. ليش لهلا مفكرة إنهم مو حابسيني مثل أخوكي؟